منشأة عسكرية، أنت رجل أمن، هل تفهمني ليش هذا البرج أقصر من برج هذا؟ هذا تقول 400 متر تقدر تكشف. هل من 400 متر تقدر تكشف الحائط اللي بيدير داخل المبنى؟ ها؟ تقدرش. أما في 2 مترين البرج تقدر تشوف الهواء. هل لازم يكبر ارتفاع السور؟ هو احنا بنحط تقريبا يعني زي ما تقول قلنا هان 3 متر ارتفاع الشيك. السور لازم يبقى عليه أسلاك شائكة. هالكي لازم تعرف إن برضو الخطر بيكون من المصارف الصحي بتاعت الصحة هذا. يعني عبارة إذا فيش فيها أسلاك شائكة برضو بتيجي هذا على البنك برضو تقدر تكتب. هالكي عندك هنا بوابة الدخول لازم تفتش السيارة هي اللي عابرة. إذا عبرت على البارك ممكن تكون مفخخة تدمر المنشأة هذه بكاملتها. صح. المنشأة تتدمر إذا ما بكيتش أنت رجل أمن وصاحي لهذه الشغلات شلاتها. تبقى صاحي تعرف تحس في الخطر، تشم الخطر. الساعة لازم تكبر رجل يقظ. مش بقعد بحط تلفون سماعات حالي سنة بقعد هيك بحط هيك بقعد بسمع حبيبي يا عيني لا مش هيك لازم ضلك رايح جاي هيك. برضه ممكن انت رايح جاي تسلل احد الاشخاص من وراك، لازم شو تفعل؟ فهموني شو لازم تفعل؟ شو فهمنا انت؟ لازم يبقى شخص ثاني معاك مشان يسبب الاكتحال هذا. يعني مثلا احتكاك، ما انت ماشي هيك تضرب الشتفين بعض مش لسبب اشي. تعرف ليه؟ مشان تحسوا بنشاط استيقاظ، يعني ضلك مستيقظ وانت في حراستك. فاهمين هذا الاشي؟ فاهمين. الدقة اهم شيء. ولازم تبقوا متيقظين لحالة وقوع الخطر. يبقى عندك فريق الطوارئ وانت مسؤول الامن والنظام. لازم تعرف تشيل اشي بحيط فيك من خطر. مثلا استهدفوك قناص هو على سطح عمارة ثانية، شو بدك تسوي؟ يعني ما كانش شكل شو بدك تسوي؟ مصيبك بنص راسك كان مضلك عليها. بدك تكبر شو ياكل؟ مدرك الامر. انت رجل امن لازم تحمي المؤسسة. يعني عرفت شيء ما من احد الزائرين المطرح سمعت ان بدها تصير سرقة الليلة. بتروحش تبلغ مين مكان وتحكي. لازم تطلع على رئيسك مباشرة تقول له تأكيد المعلومة. يعني بحط والله مش تقول له الليلة سمعت بالضبط إن دي الليلة يسرقوا الساعة الفلانية. طب أنت ما سمعتش هذا الحكي. ما سمعتش. أنت سمعت بالضبط والله الليلة بقوا الشباب يحكوا بالضبط إن من الليلة بدي يحكوا المحل الفلاني. بدي يحكوه. مش تروح تبهر المعلومة وكل شيء تبهره. ما بزبط. مش تكمل الدجاجي. دقة في انقال المعلومات. مش ذاك تقول والله الليلة والله لا عرفت هذا عشان تاخذ رتبة. وبرضه في الأمن لازم شو؟ إذا رئيسك قال لك نفذ لي عملية برا شغلك ما تنفذهاش لأنها بتبقى مصلحة شخصية. رئيسك بالشغل
لازم تشكيه للأعلى رتبة، لأنك هنا بتحط حالك تحت مجهر مسؤولية. يعني رأيت شغلة اليوم سيارة بتيجي في باب هالمحل، باب هالأوتيل، باب هالبنك، مشبوه بها. يعني ناس أشخاص بقعدوا تشوفهم بالساعات وبيكبروا هيك، بسدوا معتمة الأنفود الكزاز، وبدك تعرف شو بيسووا هذول. شو بدك تعرف شو بيسووا هذول؟ شو بدك تسوي؟ تركبهم. لا مالكش صالح، مالكش دخل تركبهم بالمرة. تطلع المختصين مثل المخابرات، المباحث، بتقول لهم رأيت سيارة يجلس فيها 4 أشخاص واقفة نحو البنك كل يوم من الساعة 5 مثلا 5 صباحا ل5 مساء. هكذا المخابرات تيجي تكتشف شو فيها السيارة. بتجيش انت، هذا وعي امني، اسمه وعي امني، ان احنا لازم يبقى وعي امني. يعني لما تجي السيارة هذه مفخخة، هكذا السلطة المعنية بتركب هذه السيارة تكتشف فيها، تكتشف شو فيها. بتكتشف فيها متفجرات، بتكتشف فيها عملاء، بتكتشف فيها شيء. هل كنت رجل امن برضه في المؤسسة لك صلاحيات انك تجذب كذبة بيضاء، يعني بتكبر، يعني تجيب، يعني تستجري يعني تجيب، يعني تستدرج واحد عشان تعرف منها شو المعلومات. برضه لازم رجل امن ما يبقاش كشوف، ما بتزبط هيك ابتسامة. يعني مثلا يعني واحد، يعني بجوز واحد يسوي لك هالكده مشكلة. مثلا انت واقف هنا بالبنك هيك، في عندك اشخاص هنا متكتلين، شو بدك تعمل؟ تدشر حراستك تيجي عليهم تصلح؟ مزبوطش يا جماعة. بتجيش هذه خطة للعدو لاقتحام البنك. هذا لازم يكون عندك حس امني، وعي امني، وأزود شيء لازم تبقى من جوا تحس بالخطر الأمني، والعقل لازم هو يشتغل بكل شيء. فاهمين؟ انتهت الحصة، يعطيكم ألف عافية. صحيح يا جماعة، كنت تجيبوا لي بحث عن الشركات الأمنية. مثلا نختار مجموعة، أنت مجموعة ألف ب، يعني إلى آخره. بدي إياكم تجمعوا لي معلومات عن البنك أو عن المستشفى أو عن مركز أو عن عمارة، شو الثغرات الأمنية فيها. مثلا أكم باب لها، أكم حارس، وقت بغير الشفتات، شغلة زي هيك. هذا البكريات لازم يكون معايا البحث إن شاء الله. يعطيكم العافية.